كنت قاعد بتفرج على ملخص ماتش انجلترا والسويد 2012، ومش هضحك عليك انا مكنتش فاكر احداثه اصلا لان هو جه قدامي كده بالصدفة. ولكن كنت فاكر حاجة واحدة بس، وهو الجون اللي دخل في الدقيقة 91 بتاع السلطان زلاتان ابراهيموفيتش. هسيب لك لينك الجون ده في الديسكريبشن. وبعديها قلت انا ازاي ما اعملش حلقة على السلطان ابراهيموفيتش، وخصوصا بعد اعتزاله. ما تنساش بس قبل بداية الفيديو تعمل لي لايك وشير وسبسكرايب، ويلا بينا نخش على الفيديو على طول. السلطان ابراهيموفيتش مواليد 3 اكتوبر عام 81، اتولد في السويد. واللي خلى بقى ابراهيموفيتش مميز عن بقيه المهاجمين اللي في جيله او على مدار المهاجمين كلهم، كان مهاجم من مهاجمين التقال اللي اتشهر عنه ان هو اصلا مهاجم ذو غزاره تهديفيه بحته، اتقانه وتصويباته القويه، وكمان ان هو كان مميز في الالعاب الهوائيه بشكل متقن جدا. واللي كان بيميز ابراهيموفيتش هي تصريحاته او ثقته في نفسه، وخليني ما اجملش الكلام، وهو غروره. والغريب في الموضوع اصلا ان قليل قوي اما تلاقي لعيب او واحد مغرور وكل الناس او اغلبيه الناس بتحبه. بدايه السلطان ابراهيموفيتش مع الكوره كانت في نادي مالمو السويدي في اواخر التسعينات، وكان ساعتها مكسر الدنيا في السويد لغايه اما جاله عرض في 2001 من اياكس وخلصوه. وكانت ساعتها قيمه الصفقه هي 9 مليون يورو، وتألق تحت قياده كومان وكسر الدنيا في هولندا. وقلنا خلاص ان في مهاجم سويدي لسه طالع ومكسر الدنيا في اوروبا وهيروح لانديه كبيره. ولكن ساعتها في موسم 2004 مباراه وديه ما بين السويد وهولندا، وبيجي اصابه فاندر فارت، ابراهيموفيتش بتدخل ضده هو اللي اصابه. ساعتها الصحافه الهولنديه قلبت الدنيا على ابراهيموفيتش، وقالوا ان هو تعمد في اصابه زميله اللي كان ساعتها في اياكس. وبعد اسبوع او اسبوعين بالكتير قوي من الحادثه نكتشف ان اياكس بيضحي باللاعب وبيوديه يوفنتوس سنه على سبيل الاعاره، وساعتها بيخلصوا اللاعب من اياكس. ولكن للاسف ابراهيموفيتش ما بيعملش حاجه طول الموسمين مع يوفنتوس. كسب معاهم 2 دوري، ولكن تاثيره مع الفرقه ما كانش قوي. وللمعلومه اصلا الدوريين دول اتسحبوا من يوفنتوس بسبب فضيحه الكالتشيو. لغايه بقى يا باشا بيجيله عرض في 2006 من انتر تحت قياده السبيشال وان جوزيه مورينيو. انا شايف من وجهه نظري ان هو قضى 3 سنين من اعظم 3 سنين في حياته مع الانتر. لكن للاسف انت عارف وانا عارف قد ايه دماغ ابراهيموفيتش ما كانتش مريحاه. وبيجي في 2009 بعد خروج الانتر من دوري ابطال اوروبا بنسمع تصريح من جوزيه مورينيو ان هو دخل الاوضه وكان بيزعق للعيبه وقال انا عايز امشي عشان اكسب دوري ابطال اوروبا. وساعتها جوزيه مورينيو قال ان المساعد بتاعه كان مرعوب من طريقه ابراهيموفيتش. وبعديها على طول برشلونه بيقدم له عرض، وكانت قيمه الصفقه دي كانت قويه جدا بان تحصل صفقه تبادليه ما بين انتر وبرشلونه، ابراهيموفيتش وايتو، زائد ان برشلونه هتدفع 30 مليون يورو. وعلى فكره الصفقه دي تحديدا كانت في ساعتها تاني اغلى صفقه بعد كريستيانو اما مشي من مانشستر يونايتد وراح ريال مدريد. وبرضه دماغ ابراهيموفيتش ما ريحتهوش بعد الانتقال لبرشلونه، لان خناقاته الكتير اللي كانت ما بينه وما بين جوارديولا، وهو اصلا ما كانش مقتنع بدماغ جوارديولا. وبرضه في تصريح لابراهيموفيتش كان بيقول ان جوارديولا كان في اوضه اللبس او في التمرين بيزعق كتير للعيبه عشان اللعيبه تخاف منه، ودي ما كانتش في شخصيتي لان انا ما بخافش من حد. سبحان الله، تحس كده ان ابراهيموفيتش كان منحوس قبل ما يجي برشلونه بموسم. برشلونه بيكسب الثلاثيه، وبعد ما مشي عشان يروح برشلونه سبحان الله انتر كسبت الثلاثيه مع جوزيه مورينيو. بعديها راح موسم اعاره لاي سي ميلان في 2011، قدر ان هو يكسب الدوري معاهم وياخد هداف الدوري. وفي 2012 بيتقدم له عرض من باريس سان جيرمان، وقدرت ان برشلونه ان هي تبيعه. وخليني اقول لك ان الاربع سنين اللي قضاهم مع باريس سان جيرمان هي افضل 4 سنين قضاها في مسيرته. وبرضه خليني اقول لك ان الشعبيه اصلا اللي فيها باريس سان جيرمان لغايه دلوقتي، عايز اقول لك ان اللي عملها اصلا ابراهيموفيتش. خليني اقول لك ان هو كسر الدنيا مع باريس سان جيرمان في ال4 سنين دول، وكان ساعتها الهداف التاريخي للفرقه، دخل 156 جون مع باريس. وقدر ساعتها ان هو يكسب 4 دوري و3 كاس و3 سوبر فرنسي. خليني دلوقتي اوريك شويه اجوال لابراهيموفيتش واقول لك قد ايه ان كانت لمساته جوه ال 18 مختلف عن اي مهاجم تاني وجباره. وعندنا مثلا الجون ده اللي دخله في اوروبا 2012 ضد ايطاليا، الكوره نازله من فوق، المهاجم والمدافع داخلين، الكوره ما بيقدرش حد ياخدها،
بيروح ابراهيموفيتش قدام بوفون وتلاقيه اصلا ان الزاويه معدومه، هتلاقيه بيعمل جامب وبيشوط الكوره بكعبه والكوره بتخش جون. واللقطة دي مثلا ضد موناكو هتلاقي عرضية عادية جدا من ماكسويل، وهتلاقيه بص بيخش للكورة ازاي ببطن رجله اللي تحت. اما عن الجون اللي ضد ايسلندا هتلاقي ان هو برضو اوفر ومن على حدود ال 18 بيعمل باكورد والكوره بتسكن الشباك في اخر الزاويه الشمال. عن الجون الاعظم واللي انا اصلا عملت الحلقه دي عشان شفته، وهو كان الجون اللي في انجلترا في الماتش الودي. هتلاقي الكوره في نص الملعب، جو هارت بيخبطها بدماغه عشان تبعد الكوره، هتلاقيها بتنزل على رجل ابراهيموفيتش وهو بيعمل باكورد من على بعد 45 متر من المرمى، وهتلاقيها الكوره بتخش جوه الجون. واحد من اعظم اهداف ابراهيموفيتش على مدار مسيرته. كانت حبه لمسات لابراهيموفيتش غير لمساته الجباره اللي انا ما جبتهاش. اقول لك ان هو في 2016 راح في صفقه انتقال حر لمانشستر يونايتد، قضى فيهم موسمين، كسب معاهم الاف اي كاب وكسب اليوروبا ليج والدرع الخيريه. خليني اقول لك ان هو بعد كده راح لوس انجلوس جالاكسي في الدوري الامريكي، قضى معاهم موسم قبل ما يرجع في اي سي ميلان عام 2019. ومن 2019 لغايه قبل ما يعتزل على طول كان هو جاي لدور واحد بس في اي سي ميلان، هو دور القائد وتشجيع الشباب. وحقيقي ابراهيموفيتش عمل الدور ده على اكمل وجه، ان هو كان شخص قيادي جدا. وعلى فكره هو ما لعبش معظم الثلاث مواسم اللي هو قعدها مع اي سي ميلان في الاخر، ولكن كان عامل دوره على اكمل وجه وهو دور القائد. لغايه في 3 يوليو السنه اللي احنا فيها دي السلطان بيعلن اعتزاله عن كره القدم. خليني اقول لك ان مسيرته مع الانديه لعب 836 ماتش، دخل فيهم 503 جون. الرقم ده بالذات يثبت لك قد ايه هو كانت غريزته التهديفيه كانت قويه جدا. اما بقى عن مسيرته الدوليه فهو لعب مع السويد 118 ماتش، قدر ان هو يدخل 62 جول. وقبل ما اخش على القاب السلطان ابراهيموفيتش خليني اقول لك ان هو كسب كل حاجه ما عدا دوري ابطال اوروبا. وبرضه في تصريح مضحك جدا للسلطان قال ان دوري ابطال اوروبا ملهوش الشرف ان هو يخش في تاريخ زلاتان ابراهيموفيتش. واخيرا بطولات ابراهيموفيتش، خد مع اياكس 2 دوري عام 2001 و2003 وكاس هولندا 2001 ودرع يوهان كرويف 2002. مع يوفنتوس الدوري الايطالي مرتين، واللي انا قلت لك ان هم اصلا اتسحبوا من يوفنتوس لفضيحه الكالتشيو. اما عن برشلونه فهو خد الدوري 2009 وكاس السوبر 2009 و2010 وكاس العالم للانديه 2009 وكاس السوبر الاوروبي 2009. اما عن انتر ميلان فخد الدوري الايطالي 3 مرات معاهم 2007 و2008 و2009 وكسب السوبر الايطالي 2006 و2008. اما عن اي سي ميلان فخد الدوري معاهم مرتين، مره في 2011 والمره الثانيه في 2022 وكسب السوبر معاهم 2011. عن باريس سان جيرمان فحدث ولا حرج، خد الدوري 4 مرات وخد كأس فرنسا 3 مرات وكأس السوبر الفرنسي 4 مرات. واخيرا مع مانشستر يونايتد قدر ان هو يكسب الاف اي كاب 2017 والدرع الخيريه 2016 والدوري الاوروبي او اليوروبا ليج 2017. بس كده ده كان الفيديو بتاعي عن واحد من اعظم المهاجمين اللي عدت على كرة القدم. اتمنى ان حلقة زلاتان ابراهيموفيتش تكون عجبتك وتعمل لي كومنت برأيك للحلقة، وما تنساش تدعمني بسبسكرايب. شكرا.